اللي تيقتل عباد الله. دير سميتي وانا خلاني في الاخر، قال لهم غادي هاد الزنديق غادي نقتلو وندير به ال côtelette. دابا انا وليت في خطر. بن احمد غادي باغي يقتلني، باغي يقتلني. التهديد، التهديد. راه مخلي وصايه، قال لك بغا يرجعني côtelette. ايوا ما كون بعدا قلتي غير كباب، ما تعرفش تصوب كباب؟ ما عندكش الماكينة ديال الكفتة مالناش. فلهذا رجعوا الموضوع ديالنا. ها هو ولد القحبه، شتي هذا ولد القحبه هذا، ها هو شتيه، هذا هو اللي بغا يقتلني. ها هو نوريكم الوصايه ديال، فيها الوصايه. ها انتم شوفوا خوتي، ها شوفوا شتيها، هيا اللورد الزنديق، نخليك العام الجاي باش العام الجاي باقي نحمقوا فيك ما شفتي ونديروك كل. هاي شتي، هاي كتبها، ها هو كاتبها، هذا ولد الحرام اللي كان قال لك قتل عباد الله بن حمد. ولد القحبه.